الله الله. بتعرف يا عبود، أنا بحبه لشهر تشرين. ها وليش بالله هالمحبة هي؟ لأنه سبحان الله هو بيجي بين كهولة الصيف وطفولة الشتاء. ها؟ شلون يعني؟ ما فهمت. ولا بدك تتفلسف علي يعني عند الصباح؟ لك شبنا عبود، لا مو فلسفة، يعني يا بني آدم بيجي وقت اللي بيكون الصيف بآخر أيامه، يعني ختيار. ايه. وبأول الشتاء وقت اللي بيكون الشتاء صغير. ايوه ايوه، هلا فهمت عليك. بتلاقي بتشرين بتبلش الشبابيك تتسكر. صحيح. وحبل الغسيل بمل من الثياب المبلبلة يلي بتطول لتنشي. مظبوط. والشجر ببلش يكشف وراقه دفعة وحدة. والسما بيصير إلها مزاج خاص، أو بدك تقول المتقلب. الغيم الأبيض بتلاقيه عم يرسم أشكال بتشبه الأحلام على لون السما الأزرق. يا سلام يا سلام، لك شو هذا نزار، شعر ولا لت وعجن ولعي؟ شبنا عبود، خليني هيك، خليني هيك عم بسرح بحلمي. بتتذكر أيام زمان يا عبود كيف كان الحمام بدارنا يدور حول نفسه 7 دورات وقت اللي كانت أمي عم تغربل القمح؟ كان الحمام يهدل ويبرقم ويسرق بمنقاره قشة ويطير. ولوين يطير؟ لك مشان يزبط العش تبعه ويرد يرجع نفس القصة، يغافلنا ويسرق قشة تانية. وانتبه ها. شو؟ شو ما كان يسرق القمح، بس كان ياخد القش. بتعرف ليش؟ ليش؟ لأنه كان حاسس إنه الشتاء قرب وما كان يفكر برزق يومه. ها؟ يا لطيف يا لطيف، شو ذكي يا لطيف. بيقولوا يا عبود إنه الشمس ما بتتغطى بغربال. مزبوط. بس أمي الله وكيلك كانت تغطيها بغربالها. أوف. كانت تقعد ساعات وساعات بفية الحيط وتوجه غربالها ناح الريح مشان تصفي هالقمح من التبن والبحص وتعبيهم بالكيس. الله الله، اسأل الله هذيك الأيام. ايه والله اسأل الله. لك كانت الشمس تخجل من أمي، مشان هيك كانت تتخبى ورا غربالها مثل شي صبية خجلانة من خطيبها. يا عيني يا عيني على العنب الزيني يا عيني. والمسا كانت أمي تتفقد النجاجات وتغطي قياس شمينته وتدخل أرامي الشجر للمستودع وتروح تلم أواعينا من على حبل الغسيل وترجع لغرفة القعدة تطويهم بعد ما ينشفوا. يا سلام يا سلام، سلم يا سلام. لك لهلا يا عبود لساتني من هداك الوقت لهلا، يا الله بشم ريحة تشرين الطفولة. لك بتذكر دفاتري والمسطرة، يا سلام، بتذكر صوت اهتزازهم. لك آخ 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 يا عبود، آخ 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 يا عيني يا عيني على الروايح ما أحلاها يا عيني. ولهلا لهلا بحتفل بجية تشرين على طريقتي. ها وشلون يعني على طريقتها؟ يعني كل يوم المساء بشق الشباك شوية وبيفوت وقتها نسيم الغروب لذاكرتي. يا سلام، حلو. وبراقب لك اوكازيون الشجر الهزيل. لك والله شعر عم يحكي. لك براقب حمام العمر وهو عم يدور حوالين نفسه 7 دورات. لك امتى كان هيك نزار يحكي؟ لك وانا عم غربل الذكريات بيقوم بيغافلني وبيسرق لحظة من عمري وبيطير يا عبود. يا سلام يا سلام عليك يا نزار، يا سلام. آخ آخ يا ريتك يا تشرين يا طفولة الشتاء وكهولة الصيف تطوق مسانا بريحة القمح وباهتزاز غربال الحجة. الله الله عليك يا نزار، الله على هذيك الأيام، الله. يا ريت يا ريت الزمان يرجع لهذيك الأيام يا نزار، يا ريت يا ريت يا ريت يا عبود. مشان هيك لأقول للزمن ارجع يا زمن. إلى اللقاء.